السلام عليكم. عايزين بقى كده حاجة تدفينا كده في الشتاء، في البرد القارس اللي احنا فيه ده. حاجة كده مفيدة وتضم كده عظمنا، كلها فوائد وفيتامينات. الشوربة دي عبارة عن بطاطس، وعندي قرنبيط، وعندي جزر، بصل، وتوم، وجنزبيل فريش مقطوع قطع صغير. لو ما عندكيش يبقى بودر. والشوربه بتاعتي، اول حاجه احط قطعه زبده، هشوح كده البصله. هشوح، انا مش هصفاها ولا حاجه، بس تشويحه كده سريعه، دقيقتين كده على النار. بعد كده هنزل بالتومه، انا مش عايزاها، ما نزلتهاش مع البصل عشان مش عايزاها تحمر. بعد كده بقى هنزل بالخضار بتاعي، هشوحه برضه تشويحه. التشويحه دي بتفرق في الطعم جدا. انت ممكن تحطي كل الخضار مع بعض، تحطي الشوربه، بس تشويحه الخضار في الزيت او الزبده بتفرق جدا. بعد كده انا عايزه قوام الصوص الشوربه دي تبقى تقيله شويه، فهحط معلقتين كبار من دقيق. طبعا هقلبها برضه في الزيت او الزيت كويس قوي، عشان طعم الدقيق ما يبانش كانه ني يعني. بعد كده بقى هنزل الشوربه بتاعتي، وبعد كده هنحط بقى الخضار ده على النار يستوي تماما. هضرب بقى الخضار بالهاند بلندر. بضيف هنا في الاخر معلقه شبت كبيره. طبعا طعم، بص، الشبت ده بيدي طعم كده مميز شويه للشوربه. دي كريمه او قشطه، وشويه جبنه بارميجان، ده اختيار الكريمه والبارميجان. هنحطها على النار تديها غلوه واحده بس ونشيلها. بعد كده نقدم الطبق ده مع رشة برضو شبت كده بسيط، وبرشة بارميجان. ودوقوا بقى الشوربة دي بالهنا والشفا، هتدفي جدا في الشتاء، وكلها فوائد، ومش هتستطعموا طعم القرنبيط خالص يا جماعة. اللي ما بيحبش القرنبيط، الوصفة دي تبقى ممتازة بالنسبة له. في بس معلومة أحب أوضحها، اللي الناس اللي بتتعب أو القولون عندها بتتعب قرنبيط، ممكن أسلقه لوحده واشيل المية بتاعته، وبعد كده أضيفه للشوربة وأضربه. يعني ده بيخف من الموضوع شوية. بس كده الوصفة سهلة جميلة جدا. يا رب تجربوها ويعجبكم. ولو عجبتك ما تنسيش تشجعني بلايك، سبسكرايب، وفعل الجرس على الكل عشان يوصلك أي جديد أنا بنزله. بالهنا والشفا، والسلام عليكم.